السلام عليكم أيها الأحبة، مرحبا بكم في قناة نصائح وإرشادات مجانية. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وقوموا بتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا في الإشعارات. أما إذا كنت مشتركا أو كنت مشتركة من قبل فشكرا لكم على ثقتكم بنا دائما. والله تعرفتك غير درتي عرفتك غتجيني البروديه وهذه هي الوقيته ديالها. اسمع، اذا قبل ما نبداو المفاعيل الجانبيه او لي زيفي انديزيرابل سكوندير ديال لي بلونط، راه ما غنهضروش على لي بلونط توكسيك هذوك بوحدهم، الاعشاب السامه هذوك غنديروا لها حلقه بوحده. دابا غنهضروا غير على بعض المفاعيل الجانبيه ديال لي بلونط ونخروها. من نبداو باهم حاجه. ممتاز. دابا كاين البرد، كاين الشتاء، الرواح. انا اللي تنهضر معاك وراه تروحت. الور اشنو هما الاعشاب اللي خاص نبداو بالاطفال، هما الاولانيين. دونك العائلات لي بارون تيكونوا عندهم مشكل مع نبداو من الصغر للكبر حنا غاديين. اذا اول حاجه الدراري الصغار، بيبي اي انفون، دونك الرضع والاطفال. تروح لينا عندو السعله تيكحب ياك، اش خاصنا نديرو؟ واحد من الاحسن لي سيرو افابريكي نصوبوه في الدار عندنا حنا، ساهل فعال ممتاز. اشنا هو؟ غناخذوا اللفت الابيض، يا سلام، غنحكوه، غندردرو سنيده فوق منها ونحطوه في البلاكار، نغطيه ونخليه واحد 2 ل 3 سوايع. نفس الكميه ديال اللفت اللي عندنا ابيض غتعطينا السيرو. غناخذوا غير الماء ديالو، الماء ديال غير اسمع خوك، هكذا. انا راه مغربي بحالي بحالك، راه اسمع خوك زيد وانت نبغيش تضيع وداك الشيء. نصفيه نديرو في قرعه، هذاك اللفت اللي بقى لتحت لاش نلوحو اخويا، داك ناكلو. انا اللي كبير ياك هكذاك، ندير في راسي خير حيت فيه بزاف المنافع. مثال بسيط، غير الاسبوع اللي كنا راه هضرنا على زريعه اللفت فاش في القوه الجنسيه. دونك راه غينفعنا بزاف د الحوايج. دابا تنهضروا على لاتو، على السعله، وجبدنا لي نافي اللفت. الور حكيناه، دردرنا سنيده، خمرناه وخلينا واحد 2 ل 3 سوايع في لاكار، حلينا غنلقاو نفس الكميه اللي عندنا ديال اللفت، عطاتنا السيرو. صفينا داك السيرو درناه في قرعه. ولدي الصغير نعطيه معلقه صغيره على كل ساعه مكانه، وشوفوا داك النهار اللي في صدرو كله غيخرج، سي اوسي ان اكسبكتورون، يخرج الخيمه وداك الشيء كامل، وغيهدن لينا ديك السعله. هذا النوع الممتاز. بيان سور العسولات كلهم، كاع العسل راه نافع. العسل، العصير حامضه، فريه واحد، ان كلو جيرون، دونك قرنفله وحده، و4 معالق ديال القرفه، فعاله ممتازه. غير هذه القضيه وصال حتى لي زونجيل الحلقم وكل شيء. من نكملوا الور هذه الوصفه ساهله اللي هي ديال اللفت، ما فيها حتى ضرر. ممتازه. الور هادو دراري صغار. شحال الكميه يا جمال؟ شحال الكميه والمده؟ عينيك ميزانك. مثال بسيط، خديت 2 الفتات حكيتهم ياك، دردرت صبرت، غيعطيوني شحال؟ غيعطيوني تقريبا واحد الكاس. هذاك السيرو لارجمون سيفيزون ديال النهار كله، معلقه صغيره على كل ساعه. ها هو هذا النهار. الغد نحك واحد اخر. علاش ندير في الثلاجه ولا اش خاسر ياك؟ غير لفته ولا 2. الغد نحك 2 نحكهم، وقت ما احتاجيت كنعاود ثاني نزيد ونعاودها من الجديد كل نهار. نبدا انا بالوصفات اللي تعجبوني واللي ساهلين واللي كاينين في كل دار. اختصاص البروديه، اختصاص بزاف د الحوايج، مي اول حاجه اختصاص البروديه، وتنفضل دائما الوصفه المذكوره في القران اللي هي اشنا هي؟ قلنا العسل والتين والزيتون هي اللونه، ومن بعد وفومها. دونك التين، الشريحه، زيت الزيتون والثومه، نفس الكميه خدينا 4. دونك 4 لتر ديال زيت الزيتون، 4 ديال الشريحه، 4 الثومه. بخرت الثومه والشريحه، قشرت الثومه، طحنتهم في الميكسر، خويت عليهم الزيت البلديه، عطيت العافيه بالمهل. تبخرت الرطوبه، بقى داك المعجون. عمرت القراعي، حطيت 2 ولا قرعه ولا 2 على حسب الكميه الكبر ديال القرعه في الثلاجه، وحده حطيتها قدامي. معلقه صغيره قبل الفطور، الغداء، العشاء، النعاس، راه الرحمه. مزيانه للدراري، مزيانه للدراري. جمال اسمع بلاتي، عاود هذه الوصفه بالله، خليني نكمل بعداك. الله يرحم والديك. الور الثومه قلنا تقرير ديال لي زيتازوني باللي لاي est un antibiotique naturel 100 fois plus puissant que l'antibiotique le plus fort au monde chimique. دونك الثوم مضاد حيوي فتاك بالجراثيم 100 خطره قوى من اقوى المضادات الحيويه الموجوده في الفارماسي. دونك والثوم ربي اللي صانعه وممتاز وصالح بزاف د الحوايج. الثوم بعدا كاين ديجا كنا قلنا شحال هذه وموجود
هي غير موجود وموجود. منين كان شوف الاوبئه ياك منين كانت الاوبئه شكون اللي كان تيحافظ على هذوك الرهبان اللي كانوا مقابلين الناس اللي مرض وكل شيء ياك الناس تيمرضوا هما ما تيمرضوش علاش تيدير الشريط ديال الثومه وتيتكها وتيدير الشريط ديال البصله لونيون اونتيبيوتيك ناتورال مضاد حيوي يفتك بالجراثيم وضد الالتهاب نفس الشكل الثوم مي اهم حاجه فيهم بجوج ضد الفيروس خلي الميكروب الفيروس قليل اللي تيداويه واللي يفتك به وكل شيء الثوم ممتاز اذا هاد الثوم هناتنا دائما رجعوا للدراري الصغار شي حوايج بساط فعالين اش غنخسروا ناخذوا ليسونس ديال لوكاليبتوس الروح ديال لوكاليبتوس الروح الطياره سان برونكو ديلاتاتور ماشي غير برونكو ديلاتاتور تعطي الفيروس شي اللي تنعرفوا عليه شوف مثال بسيط في هذا الاستوديو حنا غنجي نهز بابور رش جوج رشات كل الفيروس اللي كاين في لير امبيون يطيح ريد مور دونك تعقم انا عقمت هذا عجيب. راني قلتها لي زوبيتو السبيطارات تيكون فيهم مشاكل كبيره وتيكون فيهم دي جيرم دي ميكروب تيكون بزاف الناس تيدخلوا باش يتشافى غيفتح يتشافى تيتشافى من ذاك المشكل اللي دخل عليه تشافى منه الطبيب دار اللي عليه وكل شيء دار وكل شيء زوين وكل شيء ممتاز ما الا شوبيها ميكروب من تماك حيت هذيك هي بلاصه هذا الميكروب لا هي ولا الحمام ولا داك الشيء البلايص اذا باش على الاقل نتفاداو من هذه المشاكل يديروا غير ايسونس دوكاليبتوس يرشوه قتلوا الميكروب قتلوا الفيروس يوم ميم حلوا الشعاب وخلاو الاكسجين يدخل و يكومباتي شتي الريحه د لوكاليبتوس غير الشمان ديالها ينزل السكر ضد الديابيت راه فيه بزاف د الحوايج هذاك دونك اش غنخسروا النقطه نحطها لولدي في حوايجه على اليمين على اليسار ونصيفطوا للمدرسه انا حميته في البيت سيدي ما عندناش كاع حنا ما عندناش ليسونس دابا حناش نمشاو بعيد على كاع الديور ولا كاع الناس غيقدروا يعرفوا ليسونس ولا يمشيو يشريه ولا دابا في العروبيه كي غيدير ليه ولا في الجبال مع على الاقل يقدر ياخذ الورق ديال لوكاليبتوس وما ياخذوش الورقه الخضراء الجديده ياخذ الورق العتيق لا اللي كبير طويله وخضراء مغلوقه اللي قديم اللي قديمه ماشي بحال الجديد دابا مثال بسيط لا جينا نهضروا على العيالات الفيرجيتير والسيلوليت خاصهم ياخذوا لو لير غرامبون ياك اللي هو اللوايه ياخذوا الوريقات الصغار اللي يلاه باقيين خضرين وصغار ولا اللي يلاه خرجوا بالعكس او نيفو ديال لوكاليبتوس خاصهم ما ياخذوش الورقات الصغار الخضرين اللي يلاه خاص ياخذ الورق العتيق ذاك الكبيره واللي خضراء واللي هذا الور يشد واحد الكميه حف نايل وحف طنجره في كاسرونه فاش ما بغى يزيد الماء يعطي العافيه غير يتبخر يبدا لا فابور يتبخر في الدار كلها تعقمات وتشم غير ريحه الكاليبتوس وريحه زكيه عجيب دابا هضرنا على الكاليبتوس وتصور يزيدوا فليو يزيدوا مرددوش يزيدوا الزعتر في نفس الطنجره ماشي ولا بد حتى يكون عندنا ليسونس دو كاليبتوس او يكون عندنا الورق الكاليبتوس جميع النعانع فعالين السالميه فعاله عندنا بزاف د الحوايج اللي فعالين ومنهم حنا المغاربه اش يقول لك جات الرحبه ديال فليو وتروح ما يمكنش اش خاسرين الزعتر موجود في كل دار موجود عند كل عطار كل عشاب الشيبه حتى هي موجوده الشيبه لابسانت الله يعطيك الصحه راه من لا فامي د لارتيميسيان الور غير الشيبه ما تفوتش واحد المقدار سينو il devient toxique دونك هادشي علاش غنتكلموا نيت اليوم لانه الاعراض الجانبيه ديال بعض الاعشاب اللي حنا عندنا كنديروا فيها استعمالات يوميه نكملوا الوصفه ديالها فوالا خلينا ندخلوا في المعقول دابا البرو ديال الناس الور هاد الوصفه اللي غنقول راها فعاله راها ممتازه يتخادوا من الدراري من 12 عام للفوق ماشي قل وصالحين للبالغين والكهال وكل شيء وهاد الوصفه صالحه ماشي غير للرواح والبروديه وكل شيء صالحه حتى للضيقه وغير الضيقه قصور تنفسي وكل شيء اول عشبه حنا المغاربه تنداووا باش تداووا بالاعشاب الطبيه لا العربيه الاسلاميه الزعتر الاوريغان هو الاول تداوي بالاعشاب الطبيه المغربيه والمعرفه الشعبيه لو ماروب بلون اللي هو مريوت لا فارماكوبي اوكسيدونتال العشبه رقم واحد سي لا مارجولين اللي هي مرددوش ديجا حنا جبدنا الزعتر ومريوت ومرددوش ويلا كنا تنهضروا على اللوكاليبتوس احنا ديجا عندنا 4 العقاقير او الاعشاب اللي مهمه خزامه ممتازه لا خدينا غير هادو
راهما فعالين بدرجه خياليه. اش كنا قلنا قبل اخويا زكريا؟ لاميماجوس لا لاميفيزناغا هي البشنيخه. الور البشنيخه سي ان برونكو ديلاتاتور، تتحل الشعاب وتخلي الاكسجين يدخل. دونك البشنيخه دخلت لينا الاكسجين الريه ياك، والزعتر حتى اليازير فعال مي هضرنا دابا على الزعتر وعلى الكاليبتوس وعلى مرد الدوش وعلى مريوت ياك، فعالين بدرجه خياليه ضد اغلب مشاكل الرئه، منهم الرواح، منهم الضيقه، ومنهم نمشيو ميم لي باثولوجي دور ياك، هذوك فعالين سيرتو مريوت. نعم.